الناس اللي باغية تدفع فيزا شنغن ولا فيزا تاع امريكان ولا فيزا تاع كندا ولا فيزا تاع اي بلاد يعني من البلدان المتقدمة، وعندك cachet كيما تاع دولة ليبيا، ربي يحفظهم وربي يفك وحلهم ان شاء الله. غير ما كان لا تريسكي خويا، عاود passeport ك من جديد وصاي، احسن من اللي تدفع ويعطيوك ال refus، لانه ليبيا يعتبر بلد غير امن، وانت كي راك تسافر ليه يعني عندك نشاطات مشبوهة في هذيك البلاد وتشكل خطر على البلاد اللي راح تروح عليها. هذا ما كان. هما ال passeport باش يبدلوه لك على الاقل لازم يكونوا عندك اقل من ثلاث صفحات فارغين، sinon ما يبدلوهلكش، ولا déclarer تودر لك ولا حاجة. l'essentiel دير له حل خير ما تدفع ويعطيوك ال refus. Passeport كامل راس جدير. دوك نبدلو ونجربو ترى ندفعو فيزا تاع فرنسا ولا الامريكان ولا كندا ولا اللي كتبها ربي. خوتي اللي راكم تفرجتوا الفيديو هذا، ادخلوا لي la chaîne تاعي تاع اليوتيوب وبارطاجيو الفيديو هذا وابونيونا ال compte، وصحة فطوركم ان شاء الله.